تخيل ان البنت اللي قدامك دي كانت بتصور الفيديو ده في نفس الوقت اللي والدها اختفى فيه، وبعد اقل من ساعتين مكالمة غامضة غيرت اتجاه البحث. والصدمة الحقيقية كانت في آخر حاجة الشرطة عرفتها، والضحية كان فاكر إنه مأمن كل حاجة حواليه. مفيش دخول بيتي دهوت لان بيتي مفيش حاجه الا يوم الجمعه. وما يعرفش إن الخطر جوه بيته، سر الملاية وأصل الحكاية. لكن قبل ما نبدأ حضر مشروبك وحط السماعات، ولو جاهز يلا نبدأ قصة النهارده. قضية النهارده من محافظة الدقهلية، وتحديدا في قرية أبو تشيشة التابعة المركز بالقاس. تبدأ أحداث قصتنا يوم الخميس 18/1/2024 باتصال من مجهول لأهل أشرف بيبلغهم إن أشرف موجود في منطقة اسمها الفخورة، ومكالمة تانية للشرطة وملاية سرير كشفوا كل حاجة وحلوا اللغز. وآخر معلومة وصلت للشرطة كانت صدمة. القصة دي حرفيا كل تفصيلة فيها أغرب من التانية، ويمكن تثبت لنا إن الدنيا فعلا اتقل خيرها. بس في الأول وكالعادة يا ريت نصلي على النبي، وخليك فاكر إن بسرد عليك الأحداث بأدق تفاصيلها عشان أعيشك كل لحظة فيها، وإن الغرض مش الإطالة. وقبل ما نعرف اللي حصل اليوم ده خلونا نرجع بالزمن عشان نتعرف على الأحداث والشخصيات، وتحديدا في أواخر التسعينات مع أشرف السعيد عبد الحميد، شاب في بداية العشرينات. أهله عاوزين يجوزوه ويطمنوا عليه، وفعلا بيختاروا له العروسة المناسبة، بنت من نفس القرية اسمها شيرين. وبعد موافقة الأهل تمت الخطوبة والجوازة، بس ربنا ما أردش إنهم يخلفوا، وتمر حوالي 10 سنين بدون إنجاب، لغاية سنة 2009 ربنا بيرزقهم ببنتهم الوحيدة منة، اللي جت بعد تعب أو بالبلدي بعد شقة. وده اللي خلى منة ليها غلاوة ومعزة خاصة في قلب والدها ووالدتها. وأول ما تمت 13 سنة يعني سنة 2022 اتوفت والدتها، وده اللي زود حب واهتمام أستاذ أشرف ببنته منة، وبقى بيلعب دور الأب والأم. وطبعا أهله كانوا بيساعدوه عشان يقدر يراعي بنته، وبالأخص أخته عمة منة، وكانت تقريبا أغلب الوقت موجودة في بيت أخوها بتراعي منة، وفي نفس الوقت بتوضب البيت وبتطبخ لحد ما أخوها يرجع من شغله. وأشرف كان بيشتغل مهندس إلكترونيات، وعنده محل بيعمل فيه صيانة للشاشات والأجهزة الإلكترونية. ولأنه كان شخص محترم ومعروف بأمانته فشغله كان كتير، وده اللي خلى حالته المادية مستقرة. ولأن وقت وفاة مراته كان عمره 45 سنة، أخته اقترحت عليه إنه لازم يتجوز، ولازم تكون في واحدة في حياته تراعيه وتراعي بنته وبيته في وقت غيابه. وفعلا بدأت أخته ترشح له أكتر من واحدة عشان يختار المناسبة ليه، ورغم إن منة متعلقة بوالدها لكن سلمت لقراره. ومن بعد القرار ده كل حاجة اتغيرت. خلينا متفقين ان اشرف اكيد كان من حقه يتجوز، ولازم تكون في واحده في حياته تحسسه بالاستقرار وتراعي بنته في وقت غيابه. واستقر وقتها على واحده من نفس القريه اسمها امل، وبعد ما سال عليها وعلى اهلها اتاكد انها الزوجه المناسبه وتمت الجوازه. بس الجوازه دي ما استمرتش كتير، وبعد حوالي شهرين انفصلوا عن بعض، لانه اكتشف ان امل شخصيتها مختلفه، ولقى ان في بعض المشاكل المستمره بتحصل ما بين امل ومنة بنته. في الأول حاول إنه يوفق ما بينهم، وكان شاكك إن منة هي السبب، بس اتفاجئ إن أمل بتضربها وتشتمها، وكانت كمان حرمها من الأكل. بنت عمرها 14 سنة، ليه ممكن يحصل معاها كل ده؟ والحقيقة إن تفسير اللي بيحصل ده هنعرفه خلال السرد. وأشرف قرر إنه يواجه أمل بكل اللي عرفه، لكنها أنكرت وقالت إن مفيش حاجة حصلت من الكلام ده، وأكيد منة في حياة والدها هي الأهم. عشان كده وبدون تردد قرر إنه يطلق أمل، وتم الطلاق. وده اللي خلاه يفك وديعة بقيمة 100,000 جنيه عشان يدفع لأمل حقوقها اللي قيمتها 60,000 جنيه. ومن اللحظة دي حاولوا تركزوا في كل تفصيلة، لأن أشرف كان فاكر إن الحياة هتبدأ تستقر وإنه كده اتخلص من الشيطان اللي في حياته، وما يعرفش إن كان حواليه إبليس نفسه. أشرف بدأ يركز مع بنته، وعرف إن خلاص ملوش حظ في الجواز، ولأن بنته عنده هي الأهم وعايش ليها، فبدأ يجهزها، وكان بيجيب لها أغلى وأحسن حاجة عشان يشيلها لجهازها. والوديعة اللي فكها عشان يدفع لأمل المفروض إنها كانت لمنة، بس طبعا فكها عشان الطلاق وشال الباقي منها في الدولاب، وشاف إنه الأفضل للفلوس دي إنه يبدأ يجهز بيها منة. واستمر الحال على الوضع ده ومفيش أي مشاكل والحياة مستقرة، لحد ما في يوم أشرف قابل صديق ليه اسمه أحمد هلال، شخص محترم وما يتخيرش عن أشرف. وبعد ما قعدوا واطمنوا على أحوال بعض طلب إيد منة بنته لابنه محمد،
الوقت ده منى كان عمرها 15 سنة ومحمد 18 سنة، يعني منى حرفيا تعتبر لسه طفلة، ووالدها لسه ساحب الملف بتاعها من المدرسة عشان يقدم لها في مدرسة ثانوي، فما كانش قادر يتخيل ان الطفلة دي هتتجوز وتشيل المسؤولية وتفتح بيت، فرفض الفكرة واعتذر لصاحبه وقال له ان منى لسه صغيرة وان المهم دلوقتي هي دراستها وبس، ولو في نصيب هيبقى لما تبلغ السن القانوني. وفي نفس الوقت ده منى كانت رافضة تكمل تعليمها أصلا، وأحمد فضل يحاول مع أشرف أكتر من مرة واستغل معرفته بوالد أشرف واللي يبقى جد منى، طلب منه إنه يقنع أشرف بالفكرة وفعلا قدر يقنعه ويخليه يوافق، بس الموافقة كانت بشروط. والد منى في الوقت ده كان مجهزها وكاتب لها البيت باسمها، وموضوع البيت ده بالاخص كان من ورا اهله لانه كان عاوز يامنها ومحدش يشاركها الورث، وعرف منى انه بعد وفاته هتورث البيت لوحدها. نرجع لموضوع الخطوبه اللي وافق عليه بشويه شروط، واولها ان الجوازه هتكون بعد ما منى تتم السن القانوني 18 سنه، وان محمد ما يخرجش مع منى لوحدهم لحجه الخطوبه، ولو حابب يشوفها يكون يوم الجمعه في وجوده. والصراحه ان الشروط دي كانت كلها منطقيه. وقتها رجعت عمت منى مرة تانية تتواجد في البيت أثناء غياب الأب، خوفا من أي فعل طايش ممكن يصدر من محمد أو منى. والفترة دي منى حست إنها مسجونة ومش قادرة تشوف خطيبها غير يوم الجمعة، وده طبعا كان في وجود والدها. وبالرغم من حالة المراقبة دي إلا إن محمد ومنى قربوا لبعض لدرجة إنهم كانوا بيضغطوا على والدها عشان يعجلوا بجوازهم. وعمت منى شافتها راكبة التوك توك مع محمد بدون علمهم، وبلغت أشرف اللي اتعصب وقتها وحذر محمد وهدده بفسخ الخطوبة، وده اللي خلى محمد راح للجد وترجاه عشان يقنع والد منى إنه يوافق على جوازهم. وقتها أقنعه أشرف إن الجواز هو أفضل حل، لأن البنت واضح إنها متعلقة بيه وعاوزاه، ولأن الجوازة تعتبر عرفي لأن منى أصغر من السن القانوني، فاتفقوا إنه ياخد الضمانات اللي تأمن بنته، في الحالة دي يبقى مفيش أي خوف. وفعلا اقتنع وقال إن فاضل على رمضان شهرين وبعد العيد يبقوا يكتبوا الكتاب. وفضل الحال مستمر على الوضع ده، والاتفاق ده كان ما بين أشرف ووالده واخواته بس، لغاية يوم الأربع 17/1. وقتها كل حاجة اتغيرت، وفي اليوم ده أشرف راح الشغل ومرجعش تاني. منى كانت قلقانة على والدها اللي أول مرة يختفي، وبتقول يا ترى راح فين، وأهل أشرف دوروا عليه في كل مكان بدون أي جدوى. وأشرف حياته بتقتصر على المحل والبيت، حتى وقت الصلاة بيقفل محله وبيصلي في البيت عشان يطمن على بنته. والبحث ده ما كانش فيه من وراه أي نتيجة، حتى تليفون أشرف كان مقفول. وفي الآخر أهله بلغوا الشرطة اللي بدأت البحث والتحري عن أشرف. أهل أشرف جالهم مكالمة من رقم غريب بتدلهم على مكان أشرف، وبعدها اتقطع الاتصال. وفي نفس الوقت الشرطة جالها بلاغ بوجود جثمان مرمي في الترعة وملفوف بملاية، والشرطة وأهل أشرف وصلوا لنفس المكان في نفس التوقيت، وده معناه إن اللي كلم أهل أشرف هو نفسه اللي كلم الشرطة. والتصرف ده ما كانش مفهوم وقتها ولا ليه تفسير. اللي عمل كده ايه هدفه من الاتصال ده؟ والشرطة حولته جثمان للمشرحة لإجراء الصفة التشريحية، واكتشفوا إن سبب الوفاة بسكينة في أماكن متفرقة في الجسد، وده يوضح إن الهدف كان انتقام، يعني الدافع أكيد شخصي. الشرطة بدأت تستجوب أهله ومعارفه وجيرانه. هل أشرف ليه عداوة أو خصومة مع حد؟ والكل أجمع إن أشرف شخص مسالم وفي حاله ومالوش أي عداوات، راجل محترم بيحب عيلته وجيرانه، مستحيل حد يكرهه أو حتى يغدر بيه. لغاية ما أخت أشرف قالت حاجة غريبة، واللي قالته صدم الكل.